السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة هنستعمل جراكن الموجودة عندنا بتاعة الصابون وأي حاجة في ترتيب كده وتنظيم المكاتب عندنا للكتب. يلا بينا نشوف هنعمل ازاي. كده احنا عندنا أي جرجن موجود، طبعا انتوا عارفين ان احنا بنستعمله حاجات كتير. هنحط عليه مية سخنة وننضفه، وبعد كده بقى يعني بعد ما نضفته زي ما انتوا شايفين بشويه ميه سخنه كده بيبقى معانا جميل كده زي ما انتوا شايفين. هنحدد بقى كده اللي احنا هنقطع بالشكل ده زي ما انتوا شايفين كده. هنجيب قلم، اي قلم بتاع اولادنا موجود هنحدد بيه زي ما انتوا شايفين كده. ده اللي انا عايزه اقطعه. وهنجيب بقى معانا اي حاجه موجوده عندنا. هنجيب معانا سكينه حاميه، قطر بالشكل ده، اي حاجه موجوده عندنا، وبعد كده نمشي بيها ونقطع. بالشكل ده كده شكله جميل جدا. وطبعا بحاجات بس زي ما شفتوا. هنحاول بقى نحط عليه اي حاجه كده، لو عندنا ورده، عندنا فيونكه، عندنا اي حاجه هنحطها بس عشان
زي ما انتم شايفين كده، والنتيجة اظن شكلها جميل وهترضينا وهنفرح بيها.